You are from where? I'm Kurdish, Kurdish from Syria. Tanıyorum, tanıyorum seni Murat abi. ابتسامة. ليش زعلانة؟ يا ربي انتوا ليش بتحسوني اني زعلانة؟ والله العظيم ماني زعلانة، ورب الكعبة ماني زعلانة. ليه لأكون زعلانة؟ والله ماني زعلانة، الحمد لله. بس حاسة حالي رقبتي صايرة هيك بالأرض، هيك. منورة بوجودكم أنا، شكرا. ترى يا جماعة ما يغركم، يعني أنا حاطة فلتر، okay؟ فلتر فلتر، أنا حاطة فلتر، يعني هذا كله مو جمالي. وانتي بخير حبيبتي. Student in UK, yeah. يعني إذا يعني إذا القرد يحط الفلتر بصير حلو. القرد، تعرفي شو القرد؟ إذا القرد حط فلتر بصير حلو، يعني ما يغركم ترى. أنا كمان حلوة، هلا ما أنكر جمالي، أنا بقلكن أنا حلوة، ماني بشعة، أنا جمالي مو بشع، بس حاطة فلتر كمان. يعني ترى ما تغركوا لهدول البنات، خاصة في فلاتر over يا جماعة، في فلاتر over، يعني بتحس الهاي. خاص لأختك مو لإلنا، وإذا بتضلك تعيد فوتي خاص وما خاص فرح تاخد block وتنقلع من هون. شيل الفلتر. بتكون يعني أشيل الفلتر شكلي تعبان والله، مو مشان شي، بس يعني لا خلينا ننظف الكاميرا الهاي دمرتني. بس شوي يا أخي، ليش انتو ما بترحمونا؟ ليش؟ طيب أشيل الفلتر، بس لا تخافوا، okay؟ شلون بدي أشيل؟ تغير على الآخر. صباح النور، هلا هلا. يا ربي والله هيك أحلى يا جماعة، مو أحلى ولا شي. وجهي تعبان، ف مشان هيك أنا بحط الفلتر. عايدة أنت بخيرات؟ رح ريح شوي، يا والله تعبانة. بخيرات البشير. هلا أنا ماني ضد إني أشيل الفلتر، بس لما بكون تعبانة بحط فلتر. وبصراحة أنا هاي الفترة كتير ضعفانة، كتير ضعفانة، كتير ضعفانة كتير. كم وزنك؟ أنا قبل كنت واصلة ل62، أنا قبل كنت واصلة 62. حاليا أنا 59 حاليا. أنا 59 وطولي 170، مع ال shoes 171، يعني مع البوط 171 وبدون 170. بس لأنه مريت بفترة صعبة شوي، فنزلت وزن شوي زيادة. الله لائق عليكي سعيد، شكرا. حاليا أفضل، مو شوي حسيت يعني عم باكل منيح، قلت مشان نتحسن أكثر، شوي حسيت حالي صايرة أحسن شوي. أو بس فترة، والله العظيم يا جماعة، فترة أنا يعني أنا وصلت لمرحلة خاف من حالي لما أطلع حالي بالمراية. فترة شو؟ هاي لسه قبل شو؟ قبل الشهر، يعني مو من زمان. لا لا، ما رح اطلع مع حدا، لا تقولوا لي اطلعي مع هاد واطلعي مع هاد.